زوجها سيغدر بها وسينتظر حتى تكون نائمة، ثم سيقوم بتسخين الزيت ليصبه عليها من رأسها حتى قدميها، وللأسف ستفارق الحياة وتذهب إلى ربها. هذه هي قصة منال، الشابة البالغة من العمر 30 سنة، ابنة مدينة طنجة. كانت متزوجة سابقاً ولديها طفل يبلغ من العمر 10 سنوات. قررت أن تبدأ حياة جديدة مع رجل آخر على أمل أن تربي ابنها وتعتمد على نفسها وعلى زوجها الجديد. ولكن للأسف ما حدث كان عكس ذلك تماماً، فقد خانها هذا الرجل وغدر بها وأودى بحياتها. والدتها خرجت للحديث بعد الحادثة، وأخبرت بأن منال كانت تعيش معها منذ 1.5 سنة، وكانت الأم هي من تصرف على المنزل وتتكفل بكل شيء، بل حتى والد منال كان يساعد ابنته مادياً. أما الزوج الذي يدعى حمادة فلم يكن رجلاً حقيقياً ولا يتحمل أي مسؤولية. كان يكذب عليهم منذ البداية ويدعي أنه يمتلك منزلاً ووظيفة، وكان يقول إنه كان في تركيا وأنه قادر على أن يؤمن حياة كريمة لمنال، لكن الحقيقة أنه كان نصاباً وجباناً. قبل الزواج جاءهم وطلب منهم عدم سحب المال من البنك، وقال: أرجوكم سلفوني 4 ملايين سنتيم. الأم المسكينة صدقته وذهبت لتقترض له المال، فأعاد لها فقط جزءاً منه. وبالرغم من كل ما قدموه له فقد عاش معهم لمدة عام كامل. وفي شهر ماي بعد أن مر 1.5 عام عاد ليطلب من منال أن تسامحه وتعود إليه، فاشترطت عليه أن يقوم بكراء منزل وأن يعمل ويكون رجلاً حقيقياً. وافق، لكنه كذب مجدداً، بل وكذب على مالك المنزل كذلك. قام بكراء شقة مفروشة ب5,000 درهم، لكنه لم يكن يملك سوى 3,000 درهم، فذهب يطرق باب عائلة منال وقال لهم: إما أن تكملوا لي 2,000 درهم أو سأطرد من المنزل. في الليلة التي سيقع فيها الحادث قال لها: سأخرج لأتحدث معها. وخرج، ثم عاد ليجد منال تتحدث مع أختها، حيث سمعها تقول إنها تنوي تركه والعودة إلى بيت أهلها لأنه لا يصرف عليها. ذهبت منال لتنام، بينما خرج هو ليشتري 5 لترات من الزيت ووضعها على النار حتى سخنت، ثم صبها عليها من رأسها حتى قدميها. لم يتبقى من جسدها شيء لم يحرق. لحسن الحظ كان ابنها نائما في الصالون، وهي من نادت عليه في اللحظة الأخيرة. رحمها الله وأسكنها فسيح جناته، وألهم ابنها الصبر، كما نسأل الله أن يصبر والدتها المكلومة. الله يرحمها، والله يأخذ حقها من هذا الرجل في الدنيا قبل الآخرة يا رب.